كي عطاوك في هذا خويا؟ 73 ونص. قال لكم هو تعطاونا 73 ونص. الله يبارك. ومازال بعيدة ولا؟ قلنا له 7 ونص تقريبا. 7 ونص. 7 ونص. 7 ونص تليكيدي. الله يبارك. كيما راكم تشوفوا. كم كدا عطاوك هذا خويا؟ 48. 48. مازالت بعيدة شوية. مازالش. إذا مازال هكذاك ابيبري 5. هذا كيما راكم تشوفوا هذا كبش هذا راه 48. هاي واش تقول انت؟ واش تقول في الخروف؟ واش تقول فيه؟ واش تقول؟ صغير كبير؟ صغير كبير؟ علوشه. صغيرة. علوشه صغيرة. الله يبارك. هاي قال لكم هذه النعجه هذه 45. عطاو 45. عطاو 45. مازالت بعيدة شوية. 5 ملايين نبيعها. 5 قال لك نبيعوها سيدي. ها خلي له numéro téléphone. هذا راه نبيع له. خلي له numéro téléphone. هذه 45 كما راكم تشوفوا فيها. السلام عليكم. انا toujours في سوق راس الواد هنا. كدا عطاوك انا خويا؟ 52. عطاوك 52. مازال بعيد شوية. مازال. واش مازال يعني؟ مازال بزاف ولا شوية؟ مازال 55. هادو نعش كيما راكم تشوفوا. سمعتهم هذو ولا؟ 52 المدير. شحال هادو؟ قد عطاوك انا خال الحاج؟ قد عطاوك؟ 66. مازال بعيدو. مازال. شوي يعني تقدر تقولنا لا غاليين هكذاك لا طالعين. تقدر لا تقولنا لا غاليين هكذاك لا طالعين شوية. الماكلة غالية. كيفاه؟ الماكلة غالية. الماكلة غالية. والمطر يصبت يا اخي. المطر صبت. غير وقت. هذو صور. خلينا كل. عندها ما دير. عندها ما دير. صور هنا. صور هنا. لا كدا راه تبن كدا راه. 9 70 70 75. غالي شوية. غالي. غالي. قال 69. 69. قال لك انا 69. 66. عطاوكم. 46. هيا السلام عليكم. toujours في سوق راس الواد. قد عطاوك هادو في الله؟ 46. 46. مازال بعيد الحاج. مانيش بعيد، قريب. قريب. بيناتكم متر. متر بيناتكم قدام متر. اش بالطبع. ليه راهم غالي اليوم؟ راه السوق غالي في راس الواد. ليه السوق غالي اليوم في راس الواد؟ صبت المطر. كي صبت المطر. ولا الماكلة غالية. والناس عندها الصوارد. والناس عندها الصوارد. يغليو normal. قد السبع يشريو الغلا، يحبوا الغلا هما. 46 ولا يحبوا الغلا. زيدوا يرضى. زيدوا يرضى. زيدوا يرضى. لا واش راك الحاج؟ والله في رحمه. لا واش راكم لاباس بخير؟ ça va. قد عطاوك انا قداه؟ 44. 44. 44. ومازال بعيد شوية الحاج. شوية برك. شوية برك. لا الحالة راهي غالية اليوم في السوق. تقدر تقول لنا؟ لا برك ولا بصح. لا لا عيني الناس شوية. الناس يقولوا غالية بصح اللي كسروا مسكين قد ما يبيع رخيص. الغلف غالي، الماكلة غالية، كلش غالي. اذا راه يدير تبن. يا ولدي باش 80 البوطه. وقرط 120 130. ايوا. الاخرى ب 400، عطونا 44. كي دارهم 45. بعيدو مازال شوي، مازال شوي بعيدة. راني نشوف على بالي بلي مازال بعيد شوية. بر الحاج. انا بعد ما عطوني 45. اسمح لي. وانا نشوفوا السوق راس الودان اليوم راه فارغان شوية، تقدر تعطينا السبه ليه؟ ما كاينش كاع، الجو مش مليح برك. هذا ما كان برك. المال ناقص. المال ناقص. المال المال ناقص. المال ناقص شوية. ما كاش بزاف. ما كاش المال بزاف، ما كاش المال، راه المال. كاش. المال راح تبقى. وانا نشوف غير هنا في السوق ما تخرج بزاف الكباش ولا هذاك، اكثرية نعاج. مازال العيد، مازال شوية العيد وما عندناش ناس تربي منهم. الناس ما كاش وين يدير، السوق زوج بالك يكون كاين. واش مازال العيد؟ مازالوا تقريبا 34 يوم. 34 يوم وقيله. لا ما عندوش وين يدير. ما عندوش وين يدير. يخلي عند الموال برك يشري ويخلي عنده. هذوك يروحوا الكراجات، شوف الكراجات. يخلي عنده مازال ياكل شهر، ياكل 600 ولا 400. ايه مازال كيخليه شهر ياكل 600 ولا 400. ياكل. la finition راه دير 800,000. هذه la finition. la finition 800,000. انا كي قلت لك 45. لا قصدك هذه غالية، مش غالية هي. مش غالية. لا مش ساكن. والله هذه مولا والله ما هو ساكن. انت كنت ربي خوك تطلع عليه كل يوم، كل يوم تطلع عليه الصباح عام تختلف العافية، وهذا مسكين هذا يقول لك يشرب ويقول لك 600 غالي، 600 غالي، مش غالي، 600 غالي، مش غالي. القلب 500,000، 450. يعطيك الصحة الحاج. نجيك بارك الله فيك. بلا مزية. هيا toujours في سوق راس الواد. اليوم رانا مع ولاد براهم. مع ولاد براهم. اسمع قد عطاوك 43. 43 مازال بعيد. ها؟ مازال بعيد شوية بزاف ولا قد منا ولاد براهم ولا قد منا ال village؟ منا الجلبه. اسمح لي. هادو قال لك عطاو له 43 ومازال يحوس، مازال يحوس يطلع. بعد باش نشوفوا في فيسبوك نطلع. هسه راه. اسمع ميلودا، اخي صبت المطر ولا؟ كي صبت المطر لما تهبط شوف السوم. صح. راني نجيك ولاد برا ما نصوركش. ما تصورش على روحك. اسمع العشوه تلقى في التلفزيون. اي والله عاود يطلقنا. يطلق. اسمع لا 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 الحالة راهي شوية غالية اليوم، شوية غالية، ماهيش غالية بزاف على حسب الخرفان وعلى حسب النعج. نعجة كبيرة الله يبارك، نعجة كبيرة راهي ب4 ب5، وانا خروف هنا قلت عطاو لي 4 وواش 43. ليه غاليين هكذاك؟ هم صغار ليه غاليين؟ اي قول لي برك. يا كان تعبت عليهم. هضر معنا هي اعطيني السبه لا، اعطيني السبه ليه غاليين؟ غالي. ولا هضر على كل شيء. العلف غالي. العلف غالي، كي راه يدير؟ كي راه يدير القنطار؟ من 430 حتى 800. والقرط؟ القرط ما نهضروش عليه 120 و100. 100 على بالي، نحب نسمعك انت. يا ودي روح اطلق. والله غير لاباس، نحمدو ربي ونشكرو. قد عطاوك في هذو؟ هذه عطاو 45. هذه 45، هذه 45. ايه والخروف 41. والخروف 41. 86 ونص. صور نساوم ونشري روح هاي ونفر ديرني خبير. خبير ولا خبير. واش تقول في السوق اليوم هنا؟ هنا السوق راه يعني لا اصلا ترى نهضروا مع المواطن، من بعد نهضروا مع واش تقول مع السوق هذا؟ انا هنا. غالي. انا وين دخلت ان شاء الله، الله اعلم. لا الدعوة شوية مليح. لا البائع يقول قليل والمشتري يقول غالي، والسوق يحكم بين الطرفين. والسلام، هذا من كان يحلي البيع اللي تشتري. قالوا من بكري يا فلان. من بكري كاين. يا عمي فؤاد. نعم. شوف سامع الاختصاص، ها من اللي يعطوك الكلام الموزون. ارواح. اللي يعطوك. واش تقول في السوق اليوم؟ واش نقول في السوق؟ السوق راهو مليح. مليح، خاطرش انت راك تبيع، خاطرش انت راك تبيع. يقول غالي ولكن ما تعبش عليه هو. روح للبوطه نتاع تبان ب 90000 والنخاله ب 450000، وكي يجي يشري يقول لك هو غالي. قد المعزه؟ المعزه راهي ب 29. حاج، انت راك موالي، راك يعني انت راك انت تبيع ولا تشري؟ نبيع ونشري. تبيع وتشري. واش تقول في السوق اليوم؟ غالي. غالي. والبارح يعني في البرج، واش تقول في البرج البارح؟ رحت البرج ولا ما رحتش؟ برج خير. ولا يعني لا يعني في راس الواد غالي وفي البرج خير. عيطوا هنا باطل. عيطوا بارك للبيع اللي شري. سمعت ولا؟ اللي عنده 4 ملايين يعيد، اللي عنده 3 ملايين يعيد، اللي عنده 10 ملايين يعيد، كل واحد يمشي. واللي ما عندوش؟ اللي ما عندوش عنده فضل ربي. يعيد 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 يعيد. الناس كل تعيد، الناس كل تعيد. هذا ما يعيد. هذا واش نقول لكم احنا. اسمع، كل واحد يدي مكتوبة. رزقنا ربي بالعيد نتاعو. كلمة اخيرة للمواطن، كلمة اخيرة. كلمة اخيرة للمواطن، ربي يفرج عليه. ربي ان شاء الله يعطينا الخير ويعطينا الهنا والرحمة. والمطره كاينه. خيرك الله. خيرك يا باش يرحمنا بالمطر، باش الفلاح يولي هذه والمواطن. هذا هو الصح، هذا هو الصح. الصح هي القطرة، هي القطرة. القطرة اللي تعدل كل شيء. يرزق ربي، كون جا رزق ربي من الاول الحمد لله، هذا خير، كل شيء راه فيه خير وخلاص. العلف طيحونا فيه، الا كان راه مخلينه هكذا رانا مع دولة ولا الشعب؟ دولة اللي تطيح وتشوف تراقب المواطنين، تراقبهم، تشوف ابن عمي راه في حاله جفاف كلنا. ايه والله normal ابن عمي. تهدر قد يعني. المهم سبحان الله، رانا ما احنا رانا نحبوا نسمعوا صوت المواطن. رانا مضرورين ابن عمي. جفاف كلنا، التبن غالي، واش توكل الناس؟ التبن قد راه يدير؟ 90 70. والقرط؟ لا القرط راه 110 120 قرطان. واش تشري الناس؟ ما قدرتش. ما قدرتش. ما قدرتش بزاف. ربي يجيب الخير. امين يا رب. ربي يجيب الخير ان شاء الله، ربي يجيب السوق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.